والية. خير يا خالد، جزاكم خير، جزاكم خير. حوالي الملعب اليوم طلعت تقريبا شي 100 مدني، يعني حررناهم الحمد لله، طلعوا بخير وسلامة، وسلم حالهم كمان دواعش اليوم. هذا شيء كثير منيح، يعني ما ضل علينا شيء، شوي ونخلص شغلة 10 أيام هيك تخلص الرقم. يعني شيء إحساس كثير حلو، طلعوا المدنية، يعني شيء نصر لنا كثير كبير يعني. السلام عليكم. السلام.